يا تصرفيقه يا جدك مع 12 ديال الليل، التبون وشنقريحه والنظام الجزائري الذي يمول الجماعة الكبابيه اللي سميتها البوليزاريو. الهندوراس حتى هي يا خوتي صافي. شوف ما بقى والو، ما بقى والو، زيدوا ما بقاش كلشي اخوتي. هاي علقت الاعتراف ديالها بوليزاريو. سالينا الكراغله، غتبقاو بوحدكم، غتبقاو منبوذين. ونقسم لكم بالله، نقسم لكم بالله العلي العظيم يا والمغرب سيظل في صحرائه والصحراء في مغربها إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. عليهم أن يعلموا أننا لن نساوم أبدا في صحرائنا. خبر عاجل، خبر أعجل من العجل. دولة الهندوراس رسميا تعلق اعترافها بدولة البوليخاريو المزعومة، وهذه صفعة أخرى جديدة لنظام كبرانات فرنسا الكرغولستانية. لمغربية الصحراء تنتصر مواقف الدول. اليوم الهندوراس تعلن رسميا سحب اعترافها بما يسمى بجمهورية البوليساريو. عدد الدول اللي سحبوا الاعتراف بالبوليخاريو زائد واحد، واحد دولة أخرى سحبت الاعتراف ديالها بالبوليخاريو اللي هي الهندوراس. تقريبا وصلنا ل 50% من المعترفين بالجبهة البوليساريو بداو كيسحبوا الاعتراف ديالهم وكيعتذروا من المملكة المغربية وكيتبعوا داكشي اللي قال مجلس الامن اللي هو في 31 اكتوبر، ان الحكم الذاتي هو الحل الاوحد والوحيد لقضيه الصحراء المغربية. صوت الحزن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك سبحت حرة. صوت الحزن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك صبحت حرة. الإخوان قال لك الدينامية ملف الصحراء المغربية تعزز بتعليق الهندوراس اعترافها بجمهورية الوهم. القوة عند الجار، والجار هو المغرب. صيفطات وزيرة الخارجية ديال هندوراس رسالة إلى المملكة المغربية وخاصة الوزير السيد ناصر بوريطة، تعبر فيها على أنها تؤيد قرار 2797. صدمة مالها؟ كانت قوية الصدمة. رسميا السيد الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون يمسح ديون معظم الدول الإفريقية. صدقوني أكتوبر 2026 الحكم الذاتي، ويصبح المغرب يسيطر على كل الصحراء وعينه على الأراضي الجزائرية. ايوا حنا تزادينا قباح، حنا تزادينا بشوية القوة، حنا ما طلبناش القوة، الله اللي عطاها لينا. البارح كان الافتتاح ديال المعرض الملكي بالرباط اللي حضروا له طبعا في الافتتاح ديالو الاميرات ديالنا بالزي التقليدي اللي هو القفطان، القفطان المغربي، اي القفطان المغربي. القفطان ديالنا وحنا ديال القفطان، وما كاينش حسن من المغربية اللي تتلبس القفطان، واللي بغى يضحك فيه الناس خليه يضحكوا فيه الناس يتفرجوا فيه. التفخر عاوتاني اختي، التفخر، انا فيا التفخر، شوفي شوفي التفخر كي تينزل مني، انا فيا التفخر، انا مريض فيا التفخر. المعرض الملكي او المسرح الملكي بمدينة الانوار الرباط، وهذا الافتتاح هذا او هذا المسرح الملكي داخل ضمن البرنامج ديال الرباط مدينة الانوار. ديالنا داروا الافتتاح ديال المسرح الكبير اللي متواجد في الرباط، معهم السيدة ماكرون. ويا جدك ويا جدك شوف ليا على ازدهار عندنا في هذا المغرب، كنفتحوا افتتاح غد اللي كنديروا افتتاح، حنا غنبقاو نديروا غير افتتاح والتفخر يا جدك. المغرب كيدير كل نهار افتتاح اكبر، افتتاح اكبر، افتتاح. هنا وطن قلبه يفيض بالحنان ونقدروه بامتنان، حبه.